احنا اليوم situés في معرض صفاقس في دورته 30 من 16 ل 26 ديسمبر. فراتيلي c'est un nom معروف في الموبيليا. اليوم جيناكم باحدث التصاميم في الموبيليا، que ce soit في بيوت القعاد، بيوت النوم، صالونات، salles à manger، كله جديد باحدث التصاميم لسنه 2022. نستدعاكم بحذانا في المعرض باش تمتعوا بالتخفيضات اللي توصل حتى ل 30%. مرحبا بكم.